اطبقها في كمبيوتر او في حاسوب راح اقول البوبيليشن تبعت السنه الجاي تعتمد على البوبيليشن تبعت السنه هاي او السيزون الجاي، وبعوض اي هي السنه هاي واي السنه الجاي وبكمل. حطيتها انا في الماتلاب وجينا طلعنا هي عندي الانيشال فاليو، بديت الانيشال فاليو عندي في تو جرافس مطبوعين هون. الجراف واحد منهم اللي هو الكوريكت انيشال فاليو، يعني انا قستها بدقه متناهيه، والجزء الثاني اللي هو بريدكتد سيريز اللي اخطات بخطا واحد بالالف. في البدايه التو سيريز يمشوا مع بعض بشكل ممتاز، لكن بعد فتره شوفوا هون مش وصلنا ولا في اي ارتباط بينهم. المثال الثالث فيديو انا عملته ماجنتيك بندلم في باسفله ماجنت، راح نطلع على فيديو. واضح السيستم هذا كيتك سيستم. طيب شو يعني الامبليكيشن؟ شو بهمني؟ اعرف انه سيستم كيتك ولا مش كيتك؟ في فرق كبير، في شيء مهم جدا. لانه انت احيانا لما تيجي تطلع على السيستم وتطلع على الاوتبوت اللي طالع منه وتلاقي انه اللي طالع منه فيري راندوم، راح تفكروا راندوم سيستم، مش هيك؟ اذا شو راح تعمل؟ يو جيف اب، مش هيك؟
راح تقول انا ما اقدرش اتنبا بهذا السيستم، هذا السيستم راندوم. لكن اذا انت عرفت انه هذا السيستم كيوتيك نون لينير دايناميك، اذا هو بيتبع معادله معينه، اذا هو ديترمينستيك. ولما هو صار ديترمينستيك شو صار بامكانك تعمل؟ صار بامكانك تعمل له موديلينج، تعمل له سيميليشن، صار بامكانك تتنبا فيه. لولا احنا عرفنا هاي المعلومه كان في اشياء كثيره ويجد جيفن اب، خلص استنتجنا انه احنا ما بنقدر نعمل اي شيء فيها. اذا هذا الماجنتيك بندلم another example of a kinetic system. واذا اعطينا هلا كل واحد من الماجنتس لون، كل واحد من التسع ماجنتس اعطيناه لون، فلوناهم كل واحد منهم لون، وبعدين رحنا على الانيشال بوزيشن اللي بدينا منه، وشفنا من هذا البوزيشن اذا انتهى في الاحمر رح يلون نقطه احمر، واذا انتهى في الاصفر رح يلون نقطه اصفر، واذا انتهى في الازرق رح يلون نقطه ازرق، وهكذا. رح ينشا عندي شكل، الشكل هذا فيري كريتيك، هذا هو الفراكتال، هذا اللي هو سميناه الفراكتالز. هلا رح نحاول نشوف فيديو ثاني عليه. ماندلبروت من العلماء المشهورين اللي اشتغل في الفراكتالز، واحد الاشياء اللي وجدها وجد مثلا انه اسعار القطن في الماركت بتتبع كيوتيك سيستم، فصار بامكانه يتنبا. كانوا الناس لحتى يفكروا انه الشورت تيرم فاريشنز في سعر القطن في الماركت هو راندوم. راح طلب من الناس المسؤولين عن الاسعار، جابوا له الملفات من 6 سنين 10 سنين 20 سنه، درسها وجد انها كيوتيك سيستم. اذا بنحاول نشوف على السريع هذا الفراكتال وبعدين راح نشوف الليسنز ليرند. في ناس حاولوا يرسموا هاي الاشكال اللي بتطلع معنا، الاشكال لو انا رحت على كل انيشال كونديشن ولونته بلون المكان النهائي تبعه راح يطلع معي الوان. خلينا نطلع جزء من هذا الفيديو وبعدين ننتقل للليسن. لاحظوا عم نعمل زوم، ما فيش شيء واضح، بنضلنا نعمل زوم ونلاقي تفاصيل اكثر. هذا شيء حقيقي مش شيء مفترض. نعمل زوم للاثنين ل 900 مره، اثنين مرفوعه للقوه 900. اذا احنا شفنا شيء تكنيكال. قالوا لي جماعه التيدكس ما بتصيرش تحكي عن اشياء تكنيكال، بدك تحاول تطلع شيء. زوجتي بهدلتني قالت ما بتصيرش تضلك تحكي. التيدكس هذه اشياء انسبريشنال، بدي احاول اعمل لكم انسبريشن، احاول اشوف انا ايش تعلمت قبل ما انتم تتعلموا من هاي البرزنتيشن. اول ليسن، هذا الفيديو اخذ 12 ساعه تجهيزه. 12 ساعه. طولت الماجنتيك بندلم اللي عندي من 5 سنين، جبت الغبر عنه، صلحته، كان مقطوع السلك تبعه، ركبته، شغلته، فتشت على الفيديو كاميرا، بديت اجهز اشوف ايش التجهيزات المناسبه حتى اجربها. لما جربتها صورت 67 مره، صورت ثانيات ورميتهم طبعا. بعدين تعلمت كيف اعمل فيديو، ما كنت اعرف كيف اعمل فيديو، خصوصي عشان هذا تعلمت اني اعمل فيديو. نزلت فيديو باد فري ل 14 يوم، ركبت عملت الفيديو، ركبت السيستمز كلها، بعدين اشتغلت اخلص الفيديو. خلصت الفيديو الخميس بالليل، بعثته لاحمد قال لي تو تكنيكال، تعقدت واحبطت. بعدين بديت اشتغل في البرزنتيشن. جهزتها. الفيديو لحاله اخذ 12 ساعه. شو بنستنتج من هاي؟ بالنهايه الفيديو 3 minutes and 20 seconds على نفس طول قطعه الموسيقى. مارش اوف ذا كيتشن يوتنسلز، فون ويليامز. هدول الكيتشن يوتنسلز الاوعيه بدات تمشي، تخيل انه بدات تمشي، وهي الموسيقى ماخوذه منها. اول لسن ريسبكت يور اودينس's time. prepare. الانجليز بيقولوا proper planning and preparation prevents poor performance. هذا الدرس كلنا نتعلم منه وانا اتعلم منه. الدرس الثاني، انا كان ممكن اجيب اي فيديو عن ماجنتيك بندلم على النت وانزله، بس انا دائما بحكي للطلاب بقول له روح جربها بنفسك، ما تصدقني. ايش حتصدقني الشيء اللي بحكي لك اياه في المحاضره؟ روح جرب بنفسك ابني، انت ما تحتاج المسارع اللي في السويس راح تهدي لك كل تجاربك، بعضها بتحتاج بس مش كلها. انت بتقدر بتجارب اشياء بسيطه في البيت، تجرب اشياء كثير، وكثير من الافكار اللي احنا بنحكيها. اذا الدرس الثاني do it yourself، جرب، شك، ما تاخذ things for granted، ما تاخذ. انا ممكن احكي لك اشياء غلط، انا هيك بحكي دائما للطلاب، بقول له روح تاكد، برجع الطالب بيقول لي مضبوط انت اللي حكيته هيك، بس في هاي النقطه مش صحيحه، باخذها بالصدر رحب طبعا، انا بس كنت تعلمت شيء. اذا do it yourself، check it. كونفوشيوس، كانه كونفوشيوس كان بيفكر بطلاب كليه الهندسه في 2012 لما حكى هذا المثل، حس انه بدهم هذا I hear and I forget. الطالب صعب يتذكر مرات شو بتحكي له. I see and I remember.
لكن ايش اعلاها وابقاها؟ I do and I understand. اللي بتعمله بنفسك انت ما عمرك رح تنساه. الدرس الثالث، لو إد لورنس لما شاف المشكله هاي امامه واهملها كان يمكن يتاخر، ما رح يكون طبعا رح يكون اكتشف حد ثاني اكتشف الكيوس، لكن كان ممكن هو ما اخذش هذا السبق وكان تاخر اكتشاف الكيوس لفتره طويله. كان عنده مجموعه طالبات بيشتغلوا مشروع تخرج، عملوا الكيرف اللي احنا بنتوقعه، طلع الكيرف، طلع في نوتش صغيره من تحت 4 طالبات، طلعنا عليها فكرناها نويز او خطا، لما دققنا فيها وهم دققوا فيها وجدنا انه في حساب علمي تغير شكل الكيرف، صار لنا كيرف جديد. الدرس الثالث attention to detail. دائما تشيك everything. البريدكشن اللي عندي اذا احنا بنفكر مضبوط بالكيوس ما في شيء راندوم. مش الكون كله بكل الاشياء اللي فيه، بالماسز اللي فيه، بالويند اللي فيه، بكل شيء مش بيتبع القوانين، نيوتن وغيره بيتبع القوانين هاي. ايش المصدر الوحيد للراندومنس في العالم في الكون؟ مخ الانسان. انا قلت لكم الشيء الوحيد اللي بقدرش اتنبأ وما بقدر اتنبأ الارقام اللي راح تفكروا فيها، ما بقدر اتنبأ شو راح تعملوا بكره، لكن انا سهل جدا اطلع على اي سيستم حتى لو كان كيوتيك. شو بدي اقيس الانيشال كونديشن بشكل ادق، مضبوط؟ وهذا عم بتحسن معنا. شوف وين كنا بال 1961 وين احنا اليوم؟ ايام لورنس، إد لورنس، وبدي بروسيسنج باور، كل ما توفر عندي بروسيسنج باور اكثر كل ما صرت اقدر اقيس الانيشال كونديشنز اكثر، راح يصير تنبؤي، الطقس احتمال كبير بصير نتنبأ فيه ل 30 يوم للامام، كمان 20 سنه. احنا 5 ايام يعني هاي بتكون، وبعدين اليوم السادس تقريبا ما فيش قيمه، ما له قيمه. ممكن نوصل مرحله احنا نصير نتنبأ ب 30 يوم للامام، 50 يوم للامام بدقه، اذا توفرت عندنا هاي الدقه المتناهيه في القياس في الانيشال كونديشنز. اذا زادت عندي الانيشال كونديشنز تحسنت، والريزولوشن تبعت الكالكوليشنز اصير اعمل لها 20 ديسيمال بليسز، 30 ديسيمال بليسز. في النهايه في شيء راندوم، ما راح يضل شيء راندوم غير هيومن ويل بس، كل شيء ثاني راح يصير بريدكتبل. اذا ممكن واحد منكم، انا زي ما حكيت انا ما بحتاج المسارع اللي في سويسرا، المسارع حتى اعمل كل تجاربه. انا في تجارب كثير بامكانكم انتم تعملوها بالموديل سيميليشن، تعمل موديل للسيستم، تروح تطلع على ظاهره موجوده، تدرسها بتفصيل وبعنايه، تطلع على الديتيلز بالماتلاب اللي عندك او بالسيميلينك امامك، بروجرام كمبيوتر بروجرام، ممكن انت تطلع بشيء جديد. ما ضلك تقول انا ما عندي الاجهزه. انا متاكد انه كل واحد فيكم كان يكتشف شيء زي هيك، فكره جديده، بس بدها قراءه كثير، بدها عنايه كثير، بدها متابعه كثير، بامكانك تكتشف شيء، في كثير اشياء كانت تعملها موديل سيميليشن تدرسها. وشكرا لانتباهكم، شكرا.